السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة سداسية سهلة وبسيطة لكن جميلة في نفس الوقت، وأتمنى يا رب إن هي تنول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. الوحدة النهاردة نقدر نعمل منها حاجات كتير جدا، ممكن تكوني منها مفرش للسفرة، مفرش للسرير، شال مستطيل، تعملي منها بلوزة، كارديجان، شنطة، كوفية. يعني نقدر نكون منها حاجات كتير جدا. نقدر كمان نستخدم فيها مجموعة من الألوان فيها تداخل كتير، وممكن تستخدمي بقايا الخيوط كمان. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هشتغل معاكم بخيط صوف متوسط السمك زي ما احنا شايفين، مع إبرة رقم 3.5 مليمتر. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة نبتدي نعملها، ببتدي أعمل 4 سلاسل. هجيب الخيط بسيب منه مسافة، بلف الخيط حلقة على ده بالشكل ده، وبدخل داخل الحلقة ألف الخيط وأخرج منها. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية علشان ابتدي اكون سلسلة. بسم الله الرحمن الرحيم. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها 1 2 3 4. هنسيب اخر 3 سلاسل اشتغلناهم واروح لاول سلسلة في الحلقة الامامية اللي قدام وشي على طول. بدخل بسحب الخيط وبخرج منها، ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة كده بكون كونت دائرة صغيرة زي ما احنا شايفينها. ابتدي اشتغل جوه منها 12 غرزة عمود بلفة. طيب علشان اشتغل غرزة العمود بلفة لازم ارتفاع العمود بلفة وهو 3 سلاسل، وبعتبر الارتفاع دوت عمود، وبعد منه بشتغل 11 غرزة عمود بلفة داخل الفراغ او الدائرة اللي احنا كوناها. بسم الله 1 2 3 سلسلة، وهعتبرها اول عمود بلفة، وهدخل اشتغل بعد منها 11 عمود بلفة. طيب بسرعة كده مراجعة سريعة ازاي بنشتغل العمود بلفة. بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، لفيت لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة جاي من اسمه. بدخل داخل الدائرة، بيكون معايا كمان طرف خيط البداية، الف الخيط واسحب واخرج. عندي على الابرة 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، بيتبقوا 2 بلف الخيط واخرج منهم. كده ده كده 1 2 3، وبكمل لغاية ما بوصل 12 غرزة عمود بلف. رجعت لكم تاني كده بقى معايا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11، وفي رقم 12 هنشتغله ونغير اللون في نفس الخطوة. ازاي بنعمل كده؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، بلف بنفس اللون الخيط واخرج من حلقتين، والحلقتين الباقيين بسيب بقى الخيط اللي انا مش بشتغل بيه، وببتدي اجيب الخيط اللون الجديد، اقفل عقد البداية واسحب الحلقة الجديدة من الحلقتين الموجودين عندي على الابرة، وبظبط طبعا شكل العمود بتاعي. كده ختمنا السطر اللي فات وخلصنا اخر عمود واضفنا اللون الجديد. في ثالث سلسلة ارتفاع ببتدي اعد 1 2 3، بدخل وبخلي معايا كل بقايا الخيوط اللي مش بشتغل بيها على الابرة، اسحب الخيط واخرج من تحتهم ومن تحت الحلقة اللي عندي على الابرة. هبتدي اكون غرزة كلاستر، وغرزة الكلاستر هتكون مكونة من 3 غرزة عمود بلفة. طيب غرزة الكلاستر هتكون شغلها فين؟ انا مش هشتغل فوق الغرز نفسها. شايفين المسافة ما بين كل عمود والعمود اللي بعده؟ هو ده المكان اللي انا هدخل اشتغل فيه. يعني همشي بمنزلقة كمان لغاية المكان هنا اللي فيه الفراغ ما بين العمود الاول والتاني، وابتدي ارتفع سلسلة. هعتبرها بس مجرد مسند، هي مش ارتفاع لاي غرزة ولا حاجة. بعد كده هدخل في الفراغ ده اشتغل 3 غرزة عمود بلفة لغاية نصهم، بلف الخيط وبدخل، بلف الخيط واخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين، وبخلي الحلقة الأخيرة ألف الخيط أدخل، ألف الخيط وأسحب وأخرج، ألف الخيط وأخرج من حلقتين وأخلي الأخيرة. كده بقى معايا الحلقة الأساسية. وبعد كده 1 2 تالت عمود هلف الخيط وهدخل تاني في نفس الفراغ، أسحب الخيط وأخرج. معايا كده الحلقتين دول ألف الخيط وأخرج منهم، والحلقة الأساسية الأخيرة رقم 3 هسيبها على الإبرة. أصبح معايا على الإبرة 1 2 3 4، هلف الخيط وأخرج من 3، اتبقوا 2 هلف الخيط وأخرج منهم بالشكل ده. كده كونت غرزة الكلاستر، وبعد كل غرزة كلاستر هشتغل سلسلتين 1 2. تاني مرة بكرر العمود نفسه، مش هشتغل تحت حرف الفي اللي هو دوت، مش هشتغل تحتيه، لا انا بشتغل في الفراغ اللي ما بين العمود ده والعمود ده. هلف الخيط وهدخل، الف الخيط واسحب واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين بس واخلي الحلقة الاخيرة. تاني عمود في نفس الفراغ، تالت عمود بلف الخيط ادخل، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين 1 2 واخلي الحلقة الاخيرة. كده بيكون عندي 3 حلقات بتوع 3 عمود اشتغلتهم لغاية نصهم، والحلقة الاساسية يبقى معايا 4. الف الخيط واخرج من 3 وارجع الف الخيط واخرج من 2 بالشكل ده زي ما احنا شايفين. كونا 2 كلاستر، هعمل سلسلتين 1 2
وهروح اكمل رقم 3. بسيب العمود وباخد المسافة ما بين العمود والعمود واشتغل 3 عمود كده. 1 2 3. نخرج من 3 حلقات ونرجع نخرج من حلقتين وارجع اخد سلسلتين 1 2 وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. في النهاية بيكون معايا 12 غرزة كلاستر مكونة من 3 عمود بلفة، وبعد كل غرزة منهم بيكون عندي سلسلتين مسافة. رجعت لكم تاني وكده خلاص خلصنا 12 غرزة كلاستر زي ما احنا شايفين، وبعد كل غرزة سلسلتين بروح فوق. اول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اشتغل فين يا بنات؟ هبتدي اشتغل فوق السلسلتين اللي كنت باخدهم. بسيب خلاص بقى اللون اللي احنا مش بنشتغل بيه وبجيب اللون الثالث بردك بقى في عقدة بداية من نفس المكان اللي انا واقفة فيه. هبتدي اسحب اللون الثالث وهمشي بمنزلقة لغاية فين يا بنات؟ لغاية السلسلتين. طيب اللون الاورنج انا اشتغلت عليه السطر اللي فات كله، اقدر في المرحلة دي اقصه خلاص. في نفس المكان اللي انا واقفة فيه هرتفع سلسلة وداخل نفس المكان هشتغل غرزة حشو. بعد غرزة الحشو بشتغل ايه يا بنات؟ بشتغل 3 سلاسل 1 2 3. هنسيب غرزة الكلاستر وهروح للسلسلتين وابتدي اشتغل حشو 3 سلاسل 1 2 3. هسيب الكلاستر واروح اشتغل فوق السلسلتين حشو. طيب غرزة الحشو ازاي بنشتغلها؟ بيكون عندي على الابر حلقة بدخل الفراغ اللي هشتغل فيه، هسحب الخيط وهخرج، بيكون عندي حلقتين بلف خيط وبخرج منهم 1 2 3 سلاسل 1 2 3. بنسيب الكلاستر بروح فوق للسلسلتين من فوقيهم كده بشتغل غرزة حشو وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية الراوند. رجعت لكم تاني بعد ما خلصت اخر 3 سلاسل بروح لاول غرزة حشو اشتغلتها وبدخل وبقفل فوقيها بغرزة منزلقة. طيب مش هشتغل بردك فوق غرز الحشو، هشتغل فيهم فوق السلاسل. بدخل بمنزلقة على السلاسل الثلاثة وابتدي في المرحلة دي بقى اشتغل الزوايا واشتغل الاماكن العادية. طيب هشتغل فراغ فوق 3 سلاسل، هشتغله زاوية وفراغ هشتغله اعمدة بشكل طبيعي. يعني ايه يا رندا الكلام اللي بتقوليه ده؟ يعني في مرة في ال3 سلاسل دول هشتغل مرتين ومرة هشتغل مرة واحدة بس. المرتين بيكونوا مكونين من 2 عمود بلفة 3 سلسلة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، وبعد كده هروح للفراغ اللي بعده اشتغل بس 2 عمود بلفة، وهكذا بفضل اكرر دوت بقى لغاية ما بوصل الى نهاية الراوند. بسم الله. 1 2 3. 3 سلسلة وبعتبرهم عمود بلفة عندي. هروح اشتغل في نفس المكان كمان عمود واخد 3 سلاسل 1 2 3 وارجع اشتغل كمان في نفس الفراغ 2 عمود 1 2. طيب بعد كده هنعمل ايه؟ الفراغ اللي جاي بيكون فراغ عادي ما بين الفراغ والفراغ، ما باخدش من فوق اي سلاسل او اي مسافات، مباشرة بلف الخيط على الابرة واروح الفراغ اللي بعده اشتغل 2 عمود بلفة عفوا. بسم الله. 1 كده 2. الفراغ اللي بعده هيكون زاوية، يعني 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود بلفة 1 2 1 2 3 سلسلة كمان مرة في نفس الفراغ 1 2. الفراغ اللي جاي على طول فيه 2 عمود بلفة بس 1 2. بديهيا خلاص احنا عرفنا ان في فراغ بشتغل فيه زاوية مكونة من 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود، والفراغ اللي بعده بيكون فيه 2 عمود بس، وهكذا بفضل اكرر نفس النظام لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني وكده في نهاية السطر زي ما احنا شايفين في ثالث سلسلة ارتفاع ببتدي اقفل بغرزة منزلقة. همشي على العمود اللي جاي كمان بمنزلقة وابتدي اغير اللون للون الاخير اللي هو بيكون هو الشيء الوحيد او اللون الوحيد الموحد بالنسبة للمفرش كله، بحيث ان احنا لما نيجي نعمل المفرش بنخلي القاعدة بتاعتك كلها باللون، اي لون بقى تختاريه، ابيض اوف وايت اسود اخضر، اي لون حضرتك انت عايزاه بتضيفيه للون الاخير او السطر الاخير، بحيث انك تقدري تشتغلي زي ما اتفقنا مع بعض في بداية الفيديو ان احنا نقدر نستغل او نشتغل ببقايا الخيوط. يعني السطور اللي فاتت دي كلها تقدري تشتغليها ببقايا الخيوط المتوفرة عندك، والسطر الاخير بس هو اللي تشتغلي ايه باللون اللي هيكون موحد معاكي. بسحب الحلقة اللي موجودة عندي باللون الجديد
وببتدي امشي لغايه الثلاث سلاسل. ابتدي اشتغل فوق الثلاث سلاسل في البدايه كده، هبتدي اشتغل فوق الثلاث سلاسل زاويه جديده. طالما هي زاويه يعني هشتغل زاويه 1 2 3 سلسله، وفي نفس المكان كمان هشتغل عمود 3 سلاسل عمودين كده، 2 عمود لان احنا الثلاث سلاسل اعتبرناهم عمود. بعد كده 1 2 3 كمان في نفس الفراغ 2 عمود بلفه، 1 2. طريقة تشبيك الوحدة بتكون باستخدام طريقة الجراني، وشرحناها مع بعض قبل كده في اكتر من فيديو، وفي فيديو خاص بيها طبعا طريقة تشبيك الجراني. اللي يحب يراجع الطريقة اتمنى ان هي تنول اعجابكم. في المرحلة اللي جاية هبتدي زي ما احنا شايفين انا اشتغلت على الزاوية اعمدة عادية، صح يا بنات؟ اشتغلت 2 عمود 3 سلسلة 2 عمود فوق الثلاث سلاسل. طيب انا عندي هنا دلوقتي 1 2 3 4 5 6، 2 عمود كانوا في الزاويه اللي تحت من هنا، و2 عمود اشتغلناهم عادي، و2 عمود كانوا في الزاويه ايه اللي هي طبعا عندي هنا من تحت ايه الجهه المقابله، الزاويه المقابله. طيب انا مش هشتغل عليهم اعمده عاديه، هشتغل عليهم اعمده خلفيه. طيب ازاي بنشتغل العمود الخلفي؟ اولا بنلف الخيط على الابره كالمعتاد زي اي عمود بلفه. لو احنا قلنا من الامام بنشتغل من الامام كده، باجي من الامام عندي فراغ قبل العمود وفراغ بعده، بدخل من الفراغ اللي قبله وارفع العمود على الابره واخرج من الفراغ اللي بعده. طيب انا مش هشتغل امامي، طب هشتغل خلفي. الخلف بيكون من خلف الشغل. باجي بردك عندي قبل العمود فراغ وبعد العمود فراغ، باجي هنا من الخلف بقى بدخل في الفراغ اللي قبل العمود. المره دي مش هرفع العمود على الابره، لا هدفع العمود تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بيتبقوا 2 بلف الخيط وبخرج منه كده. ده عمود، واللي بعده تاني بكرر بلف الخيط على الابره وباجي من الخلف. انا من خلف الشغل اهو يا بنات. العمود اللي هشتغل عليه اهو قبله فراغ، بدخل فيه ادفع العمود نفسه تحت الابره واخرج من الفراغ اللي بعده، ومن الخلف بلف الخيط واسحب تاني من تحته واكمل العمود بلفه، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين، وبكرر على بقيه الست اعمده. احنا كده اشتغلنا 2 رقم 3 4 5 6. طيب يا بنات كده خلاص اشتغلنا على الست عمود، 6 عمود خلفي زي ما احنا شايفين. وصلت تاني للثلاث سلاسل، هشتغل من فوق بقى الثلاث سلاسل 2 عمود بلفه، 3 سلسله 2 عمود بلفه، بس المره دي اعمده عاديه، يعني بلف الخيط بنزل من تحت السلاسل واشتغل بشكل طبيعي كده. عمود 2 1 2 3 سلسله، وبكمل عمود 2 وارجع تاني 6 عمود خلفي زي ما احنا اشتغلنا هنا. وفي الزاويه بتكون زاويه مكونه من 2 عمود 3 سلسله 2 عمود بلفه. الله اكبر، الله اعظم، والعز والدوام لله. نفصل عشان الاذان وكده. احنا خلاص شرحنا الطريقه، بكمل بنفس الطريقه لغايه ما بوصل لنهايه السطر. هكمل الوحده وارجع لكم نشوفها مع بعض. كده بكون وصلت لنهايه الوحده، وفي النهايه بعد ما بخلص اخر عمود بلفه خلفي في ثالث سلسله ارتفاع بقفل بغرزه منزلق. التشبيك بيكون كل وحدة مكونة طبعا من 6 زوايا، كل وحدة بتتشبك في الوحدة المقابلة ليها. يعني انا لو عندي وحدة تانية هنا هشبك في الزوايا يا بنات، بنشبك عند الثلاث سلاسل، بشبك كل وحدة في جزئين من الزوايا دول. طيب لما باجي اشبك بعمل ايه واحنا شغالين؟ طبعا الوحدة الاولى بتكون وحدة كاملة بشتغلها لغاية اخر سطر كاملة زي ما هي. اما لما باجي اشتغل بقية الوحدات اللي هشبكها في الوحدة الاولى، ببتدي بقى اشوف الاماكن اللي هشبك فيها ومكان الزوايا. مثلا انا لما باجي اشتغل هنا بشتغل عمودين 3 سلاسل عمودين، لا لما باجي اشبك بقى بشتغل عمودين سلسله واحده، اروح الجهه المقابله اعمل غرزه حشو فوق الثلاث سلاسل اللي الناحيه التانية، وارجع اخد سلسله كمان واروح اعمل العمودين اللي هنا. نرجع نشتغل 6 غرزه عمود بلف خلفي، وارجع اشتغل عمودين وسلسله اعمل حشو الناحيه التانية عشان اشبك في الزاويه اللي هناك، وارجع اخد سلسله بعد الحشو، وبعد كده اعمل عمودين. زي ما احنا شايفين الوحده بتاعتنا النهارده سهله وبسيطه لكن جميله ومميزه، ونحسها 3D بارزه مع استخدام طبعا بقايا الخيوط واللون الواحد بس. الاخير السطر الاخير هو اللي هيكون موحد معانا. اتمنى ان فيديو النهارده يكون سهل وبسيط ومفيد بالنسبه لكم. ما تنسوش اذا عجبكم طبعا ان هو ينول اعجابكم، وما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.